غبرنا عليكم. السلام عليكم. بعدا نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. باقي كنتريني الخوت على وديت ال plan اللي عندي مع معاذ، السباق من اكادير الى مراكش ديال 250 كيلومتر. ولكن بهاد l'entraînement اللي كنتريني بها دابا جاوني les courbatures ديال بصح. داكشي علاش جيت انا والوالد اليوم. غنديرو المساج ديال الحجامه، مساج حلال. مساج حلال. مساج حلال. ايه. وحتى انا غندير اللي لا، normalement كنت غنجيب وحدي، ولكن قلت بلاتي نجيبك حتى انت خاصك. غندير اللي باغي داكشي. صافي، الله يسخر. كايناش بالك في ال programme اللي شديت انا؟ programme زوين، ولكن خصو ديما خصو يتريني باش تربح معاذ. كتنوض في الصباح بكري كيتريني. 35,000 درهم اللي كاينه. تبع هاكا كلام عليك. راه عندك فيها 5000 درهم. بالمعقول. ويا. وياهو يا ربي بصح. باش يلاه نمشيو دابا نديرو الحجامة ديالنا وداك الشيء. الحجامة، إيه. اليوم راه عندي day off، يعني day off زعما كاين بحال قلتي repos. repos هكا. غادي نوريكم الاحساس ديال الطلب بعدا باش كيحس الوالد. البارح ولا اول البارح شدك واحد ال claquage. claquage. اييه. عرفتي كنغوت ربي اللي خلقني وكنغوت، صافي قلت الموت هادي وعرفت كل شيء. نعست وحطيت رجلي في المخدة هكا. الدم هبط. جاني نعاس. الدكتور دابا ما نوريش. غايب فعلا. دابا رجع على سميتو وعرفتي واحد ال claquage ما نوريش الخوت، واحد ال claquage شدني وعندي les varices سميتو. هذاك سميتو الرباط الصليبي، الرباط الصليبي. الرباط. هو اللي شد فينيسيوس مؤخرا. لا لا، كثر من الرباط الخيل هذا. دابا اش غندير لي انا؟ اش غندير لي انا؟ مساج. لو هاد الاشارة لا. يا السكر بلا ما دير لي تقبل، ما تقبل لي، ما تقبل. دير ليه الحجامة شنا شي. لا تقبل، لا يرحم والديك، لا يرحم والديك. شوفها في ال première تنسى داكشي، عينيك على ال première. والاخوان والله الا متشوق لهذه الحصة هذه، يا سلام سي الضلال. دابا انت كون بغيت كتجي عند الرجال كيديروا لي كتمشي، ما كتمشيش عند لا. سمعت انا هو الطريق، ما تمشيش عندهم. لا لا لا، هذوك مرة في الشهر. عقلوا عليك، صافي عند الرجال في الدراركه. صافي. الرجال هما غير قدوك مزيان. صافي، الله يلا. شوف الاخوان عيني منفوخين بحال يلاه فيق منها. اش هذا؟ اش كدير انت تما؟ اجي بحال الا نعست 100 عام. تقريبا السوبات السوبات لا 4 شهور. وال tension. 12 ياك؟ بالصحة والراحة، والله العظيم الا هذا الشيء هذا. نعم اللور. دابا ليا دابا السكر ياك. دابا اي نوض. الله. عرفتي باش كنحسو احسن نعسه يا هي مور الطريب ديال الام. باقي الصغير عطي غير بالزود راه. اول حاجة كنديروها الصباح هي كنصليو الفجر ديالنا كالعاده، كاين الروتين ديال يوميا. غنبداو دابا نجمعوا les tentes باش نفطروا. كاينين جوج فطورات، الفطور الاول كيكون فيه غير القهوة والتمر، كنتمشاو واحد المسافة وكنلقاو هادو راه وجدوا لينا اللي فيها البيض وفيه الفطور ديال بصح. قصص سيدنا ابو بكر هكذا، قصص سيدنا عمر. سوف نأكل الكشكوش في الصحراء السعودية إن شاء الله. تجي عندنا في الصحراء المغربية بإذن الله إن شاء الله. حبايبنا المغرب. الله يحفظك، واحد الريحة ما شاء الله. نتوما دابا غنمشيو للسبيطار، الدري هذا مسكين ما عرفت مالو، قال لك يضرو راسو، عنده شي صداع صعيب. نرجعو ديك الطريق اللي ضربنا بالرجل، نرجعوها دابا بالطوموبيل. اجبار وهذا الفضاء حرام، حاسس دوخه. هكا هكا هكا. الله اكبر guys, it's a, let me see, oh, there is a, it's not, wow شو هادشي، اللهم بارك، ختامها مسك. السلام، نقول الختام. ياك ليس الختام، باقي نتمشاو يوك وراه باقي تابعنا الطريق. اصحاب الوصفة في سالينا، يا سلام، واو ها؟ ناري واحد الفيلا كي دايرة داكشي ديال الخليجيين، واو يا سلام. هذا هو الروود، هذا هو الروود. واو يا سلام، نمشي دابا ندوشو. الله اكبر، الله اكبر. هذا اخر فطور تقريبا ياك؟ هذا هو اخر فطور، اخر فطور الاخوان جماعه. الاصدقاء، في الاصل كنا غنجيو من هنا. شو واحد الدورة درنا جده، دزنا من مصر، سير غالبا تكون زايدة واحد ساعة ونص ديال الطريق ولا اكثر. سبحان الله، دازت في طاليان، دازت في اسبانيا، دازت في واحد الجزيرة انا محسوب على فرنسا. السلام عليكم يا اخوان، عودنا والعود احمد. كان خلينا السي خالد. ما بقى والو، ان شاء الله تفصلنا ساعات قليله على ال départ. ان شاء الله بحول الله. عقلتم اللي قلنا لكم ترجع من ديك التصافيره اللي دوزت، واحد التصافيره اللي زوينه. غنمشيو نبريباريو السباق. عشان تبريبارا معاذ، راك 7 ايام وانت في الصحراء ديال السعوديه، والله الا السفن ديال الجمل. اش هو السوف بالله. السوف ديال الجبل. اسمعني. دابا اللي والله العظيم الا زدت 5 كيلو. لا عندك خليتها الخوت هنا كيتريني بالصباح وبالليل. يا ربي السلام، راه بانت لي النتيجة بحال الا غتغير البيكالا بالصباح ولا la salle بالليل. مشى ليا السؤال. هذا ازقه شحال هادي ملي كنت باقي صغير كتجي لهاد الغابة هادي كنتريني فيها، وهادي ديما ديما كاينه هنا. هرسوها والله، عرفتي قديمة ديال بصح، ماشي زعما الدراري ما كيحافظوش عليها. هادي راه خوت راه قديمة قديمة نيت، فوق 10 سنين. ما كرهناش شي مسؤول يدير لهم هنا شي parc ديال l'entraînement. هانتوما شو ولاو شادينها بعدو. ما كرهت نمشي لمراكش بهاد البيكالا هادي. شوف اللهم بارك، واه هادي هي البيكالا، وما تكرفص ما والو، عطيها الجبل، عطيها اي حاجة بيتيها. قولوا لي تقريبا شحال قلتو كدير هاد البيكالا هادي؟ شوف كدور ال pédale غير بشويه، كتمشى بوحدها. شو بان لك؟ دابا البيكالا باش نمشيو لمراكش غادي يكبروا رجلينا، هذه كتصغر الرجلين، كتبيدالي الزبده. اللهم. دابا كنا غادي نمشيو وكنهضروا على هادشي ديال العمر. دابا شوفونا كاملين، ها خالد، ها الزبير، عمران، شكون اللي قلتو غيكون كبير في العمر؟ انا ولد 97. لا لا، قلت الصراحه، قلت وبيكبر صحة خالد انت خالد. انا ولد 97. 96. كبير عليا بشهر انا. اخوان اخوات، نرجعوا دابا للمعقول ان شاء الله تعالى. معاذ. قريبا جدا. ولكن قول لي، الناس كيسولوا على ال départ امتى، راه قربه. قول لهم. واش وجدتي شي حاجة؟ التوكل على الله. اودي راه انت كتحيد العين بهذه القضية هذه. قولوا لهم ال départ امتى ولا بلاش؟ نهار الاربعاء. الاربعاء ان شاء الله. إن شاء الله مع l'arrivée امتى غتكون تقريبا؟ Direct. حتى نوصلوا ان شاء الله، سوا الليل سوا النهار. لا لا، الناس ديال مراكش الاخوان ضروري 12 نعم سيدي. واه عرفتي الاخوان شي جوع غادي يكون فينا، اقسم بالله الا كنوجد لك غير حيت الجل، فهمتي، وكليت النص ديالو. الوجبات الخفيفه، هذا الشيء دابا هو زعما كاين على حسب الطاقه. ها انت اكواريوس المسائل، عرفتي غير هذا 300 اللي غيزيد ليا. الزنجبيل والتمر. داك الشيء صاحبي انت. سيروا شوفوا الفيديو باش تفهموا. مشى. لا واحد خرب ويتهرس يخلصوا. اي اي اي. بسم الله توكلنا على الله. نوريكم العصير باش نمشي ان شاء الله من هنا لمراكش. داكشي دريد بول، داكشي خاطيني، فهمتي، عصير القوه. كاين سكنجبير، كرافس، كرافس تا هو زوين، كاين الحامض، الليمون، عسل حر، كاع حر امي. المهم قالت لكم داكشي اللي قالوا، الله اعلم. المعدنوس والقزبر تا هما زوينين، هم عندهم ديال المنافع. تيكون على بال الدقات ديال القلب ديالك راه هابطين بزاف. شحال من واحد دابا اهل الاختصاص شرحوا لي بلي الا كنتي كدير ال sport بواحد الاستمرارية ولا الدقات القلب ديالك راه كيكونوا بين 40 و 50، والانسان العادي راه كتكون بين 60 70 90. جبت البيكالا باش ندير لها الصوان، عندي شحال من problème فيها. مثلا بانت ليا ما نزلت ضربه، ربي بين لي هاد الضربة هادي قبل ما نشد الطريق. فينا هي؟ ها هي هادي الترتقات، الحمد لله شفتها في الدقيقة 90. المهم الفيتاسات غايا قرا قرا، رحم لك الوالدين واحد شوية نرجع ليها، راه مكرفصه معاك، كنت نتمشى بها بزاف. A few moments later. نطات، هانتوما شوف بدلت ليها السلسلة صافي. نمشيو دابا نحطوها في الدار، تقادوا ليها الفرانات، مع كنلقى فيها شحال من مشاكل، فهمتي. انا ما كنشورش ونمشي نتقدى شحال من حاجة باقي ما تقديتهاش بحال التمر والماء. Dommage كون كنا ولاد كازا كون لقينا les sponsors. التمر والماء وذاك العصير، هذا هو ال sponsor ديالي في هاد ال trip. شوفوا دابا سبحان الله الارزاق، خالد عطاه ربي واحد المساعد ما شاء الله، غادي معاه من الدار، غادي معاه كمساعد، فهمتي؟ تيقول لي داك ما تنسى هادي. شنو انا عطيني سيدي ربي هادو. نهاركم مبروك. المهم عندي جوج اخبار، واحد زوين وواحد خاين. الزوين هو انه ان شاء الله من دابا شوية غتشوفوا ال trailer ديال هذا السباق اللي غنديرو انا ومعاذ. دابا انا سنين وانا كنقول ليه هاد الهضره. واش الواعر، عندي لك واحد ال challenge، بغيتك غدا تكون عندي في المغرب. وشوف يديروا السباق. بالنسبة للخبر المحزن الثاني هو ان الفيديو اللي قلت لكم عليه البارح، ما نكذبش عليكم، عرفتي راه من الصباح حنا كنجريو كنوجدوا، ما غاديش يتحط الاخوان اليوم. الاخوان سمحوا لي بزاف، ان شاء الله نساليو هذا السباق ونبوستيو لكم ان شاء الله. المنافس. Bonne qualité، وفي ذلك فليتنافس المتنافس، صدق الله العظيم. والله انا يوميا تقريبا كنعس بكري، والنهار فاش خصني نعس بكري ما نعسش بكري، ما باش يجيني النعاس. مورا الاخوان ان شاء الله غادي نبداو النهار ديالنا، اخلي على اليوم كيفاش يدوز. المهم نبارطاجي معكم شي لعيبات قلال صغار. سوا الاخوان الا جاب الله ما تلاحش هاد ال trip هذا، والا جاب الله مثلا شفتوا باننا دابزنا انا ومعاذ، عرف بان شي حاجة تقصت هنا. بالله العلي العظيم الا هادشي شريته بالحب. ربي. بالنسبة لهذا السطل هذا درت فيه المواد السائلة باش تبقى باردة. بعض الناس يعني كيستعملوا هذا السطل هذا في اغراض اخرى. قلت لهم غتبقى شي لعيبة هنايا، هاد ال trip ما غاديش يكمل. الحويجات هنايا. المهم الاخوان الجوز اللوز داكشي كلشي كاين هنايا. هاد la partie هادي يقدر ما تخليش trip يكمل. شكرا لكم بزاف على ال support وتهلاو. شفتو story ديال خالد قال لك يقطع ال trip هذا، قلت انا وصافي واش جاب شي حاجه؟ خد السطل ديال الحمام. جاب البانيو. والماس. واحد 40 ريال ديال الماس. وفيه واحد القراعي 5 ديال لتر الماء. ديال الماء، بحال واكل الشوا الثاني دبو ديال الفرنك. عرفتي الصباح شي قال لي تقيسات انا باش نشد السباق، العصير ديال الخبيزه. شوف. ها هو ربحنا السباق بكري. ويمو ديال صحاب الخوت. السكر. شوف، وباقي كلا فيها النص في ال parc. والله ما نحتاجوا هذا الشيء بالله. شوف هذا والدعاء. السلام عليكم. اخوان teaser هو راه تلاح في profil انستغرام ديالنا بجوج، واخا كنبانو لكم بحال هكا خوت وكذا وداكشي، غدا شي ما يعقل على شي. راه ما يطلق الريك راه كنا مدبزين. واه دابزين على المازوت ديال الطوموبيل. انا لله والدعم. يلا وشوف دابا انت عبارة. قول لهم وما يقولوش كل يلا دابا الاخوان انا غندي الطوموبيل غنستافدوا منها، يعني ال trip من A jusqu'à Z. الطوموبيل غاتيسكورتيك من هنا حتى لمراكش. قلت لها ودي راه غدا خصك دير المازوت حيت يتلاح داك الشيء عندك انت، دير زائد عندك انت. ممتاز، ما قلتي عيب، هذا هو المظنون فيك. قال لي لا ما ديهاش كاع وزيد كتحسب، ما غاديش ندير انايا اصلا كاع ما محتاج هاد الطوموبيل. زائد انت وانت. زائد راه هي زائد، راه اي trip راه كنديرو فيه صافي. غدا ضربني في البيكالا ونضرب سعيد بول البيصاره في الطريق ونتمشاو. راه اي trip راه كنديرو فيه les charges. ديال الفيديو. ها انت الله يرحم ليك، دا هو الطوموبيل صح. حنا على المازوت كون جانا شي sponsor اخي. وانهل الشيطان. نقولوا الشاشه. تشاري وغير تزلط. سبورتيونا الاخوان. يلا تحية لكم. حنا دابا كاينين في ميندانو. اللي كيسول على خالد في المساجات راه الحمد لله راه بخير، السباق مستمر. الدراري قبل ما نوصلوا مراكش غنسولوهم على هاد الكروسه هادي صافي. والله الا ان شاء الله نلقاو في مراكش، نلقاوها شي واحد الا عنده هاد الكروسه هادي غنجيبوها ليه حتى المجاط. شو كي غادي، شوف كي تكرفس. الا كان شي واحد يعاوننا في هذا الخير هذا والله الا وعدتو. عرفتي الا ما لقيتهاش غنمشي ما عرفت نشريها واخا تكون غالية، المهم خصني نجيبها. المهم بزاف منكم غادي يتساءل دابا كيفاش توصلت وكيفاش تربحت في هذا السباق هذا، حيت كون ما تبعتش الخطة ديالي باش جيت ما غاديش نربح. فتسناو الفيديو باش تشوفوا ال plan كيفاش غيكون، حيت les conditions physiques ديال معاذ ماشي هما ديالي. بالنسبة للبارحه الاخوان وصلوني بزاف ديال les messages على وديت واحد story، سمحوا لي بزاف ما جاوبتكمش، mais باش تعرفوا كيفاش تربحت كنت مشغول مع الطريق وكذا. تسناو الفيديو ولا تسناو les reels، راه كاين les reels وكاين les vidéos. شكرا بزاف للناس اللي تاقوا فيا والناس اللي ما تاقوش فيا حتى هما. ودي عرفتي علاش ما بغيتش ندخل فيكم طول العرض؟ حيت منهم الوالد ديالي، داكشي علاش حتى هما. شكرا. واحد المحسن يقضى الغرض، الله يرحم ليه الوالدين. دابا direct مجرد ان شاء الله. هنا فين تلاقيت مع بيضة، الحمد لله راه لقينا. اكبر حاجة كنت خايف منها هو ما نلقاوش. ها هي الامانه، الا كان شي حاجة راه هو الدري. راه هاد السيد هذا كيضرب 3 كيلومتر يوميا باش يجي لهنا المجاط من الدوار ديالو، ياك؟ الا تيسرات ليه راه كاين واحد السيد يقدر يجيب ليه ديال الضو. الحمد لله راه تسالى السباق، كي تسالى لي طراو بزاف. والله ما فاش قال لي انا اللي ربحت راه كاين. ولكن خصك تعرفوا كي يربح طل ال vlog. العباد هما شوف. physiquement راه انت اللي غتربح. بصحته خالد، شابو ليك، ربحتي. والله الا خسرت والله، ولكن شوفوا بزاف ديال les détails طراو في les vlogs. انا عارف الحمد لله، وخالد تا هو عارف بلي impossible نخسر. فيها واحد شوية ديال القوالب وفيها واحد شوية ديال ضل اللي علموها هادشي. بغيت ندير واحد القيلوله ديال 20 دقيقه، صدق دير ساعة ونص. من كثرة العيا حلمت بلي رانا باقي في الطريق، ندير واحد ال expérience اخرى وفيها التكرفيس ديال بصح. اخ لا الله وصافي.